السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours في صفحة أثاث ثقة من قناة أثاث ثقة. جبنا لكم صالون ال pilote خوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، يعني couleur تاعو في ال marron بزاف شابه، درنا له mélange يعني couleur marron بال gris خوتنا. كيما يقول لك يعني صالون هذا بزاف شباب كيما راكم تشوفوا فيه، يعني حاجة شابه ما شاء الله خوتنا. les pieds تاعو في ال hêtre، capitonnage في ال accoudoirs كيما راكم تشوفوا فيه لهنا خاوتي. خياطة تاعو يعني bien finie ما شاء الله. كيما وعدناكم اثاث ثقة toujours كاين الصحة وكاين finition خاوتي. accoudoir تاعو هنا في ال hêtre كيما راكم تشوفوا فيه خاوتي. القاعدة تاعو D 30 يعني مريحه ما شاء الله. finition تاعو كيف كيف يعني bien fini ما شاء الله. كيما وعدناكم خاوتي في اثاث ثقة الصحة و finition خاوتي. شو خياطة تاعو، tissu تاعو من المايا بزاف شباب خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه. تقدر زعما كيما نقولوا ت mélanger مخايد هادوما، دير couleur ب couleur هكذا زعما، هادي هكذا وهادي هكذا simple. تحب تقلبوهم كاع simple نقلبوه كاع simple خاوتي. كيما وعدناكم خاوتي اثاث ثقة 24 ساعة 24 ساعة في خدمتكم خاوتنا. وهذه مخيطه مليح، حب يقول يعني ما طيرش on sait jamais. كاين ناس تخاف هذا العقاش، حنا bien fini يعني كيما نقولوا خاوتنا. صالون راكم تشوفوا فيه ال tissu تاعو، تفضلوا معايا نوريكم ال tissu تاعو. مايا هاي les couleurs اللي فيها بزاف شابين، ولا تحب تخدموا بالسولو هاي ليك خاوتنا. حنا toujours نوروكم la gamme حتى تحفظوهم باذن الله. سولو بزاف شابه. وعندك انزو فيه les couleurs بزاف شابين خاوتي. وكما قلنا اثاث ثقة toujours في خدمتكم خاوتنا 24 ساعة على 24 ساعة. finition تاعو كما كنتم مع صالون يعني ال pilote. السعر تاعو اللي واسع 10 ملايين و800 خاوتنا. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و abonnez ونا في اليوتيوب. ومرحبا بكم في اي وقت، ومرحبا بكم عندنا في المحل، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. سلام.